Bonjour les managers, voilà le quatrième épisode de la série les stratégies des firmes multinationales. غنهضروا فيها على la stratégie ديال l'intégration verticale. Donc درنا قسمنا هاد لا استراتيجي هادي على دو بارتي باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف حيت سا نيسيسيت بزاف ديال لي زيكسبليكاسيون. دونك اول حاجه غنبداو بها قبل ما ندخلوا لانتيغراسيون فيرتيكال غنبداو بان بتي رابيل غنشوفوا فيه شنو تريتينا في لي دو ايبيزود اللي دازو. دونك قلنا ديجا في الاول اول حاجه خصنا نتفقوا عليها عاوتاني الناس اللي ما يلا غيشوفوا الانتيغراسيون فيرتيكال ما شافوش ليكسترناليزاسيون قلنا ان l'intégration verticale ou l'externalisation sont deux stratégies qui sont liées مع بعضياتهم. دونك داكشي علاش كاع في كاع لي زوفراج ولا في كاع لي فين ما قرينا على لي استراتيجي دي فيرم مولتيناسيونال كنلقاو ان l'intégration verticale ou l'externalisation مجموعين بجوج في سيكسيون وحده. raison pour laquelle عاوتاني في البوليكوبي اللي عندكم كاينين في لو بروميير بلوتو في الشابيتر نيميرو 3 كاين سيكسيون بوحدها ولا شابيتر واحد جامعين فيه l'intégration verticale ou l'externalisation حيت متعلقين ببعضياتهم. دونك حنايا سبقنا ديجا نورمالمون كلشي كيبدا بالانتيغراسيون فيرتيكال حتى في الكور هادشي اللي درتو عاد من بعد كتقراو ليكسترناليزاسيون. دونك حنايا بدينا بالاكسترناليزاسيون باسكو حنا ديجا قرينا واخا غير شويه ليكسترناليزاسيون في اي 5. دونك لانتيغراسيون فيرتيكال اول مره كنسمعها دونك بدينا بالاكسترناليزاسيون باش اننا تكون تجينا سهله في الفهم حيت عندنا ديجا عليها واحد ليدي تنفهموها مزيان عاد نشوفوا لانتيغراسيون فيرتيكال. دونك نشوفوا شنو قلنا على ليكسترناليزاسيون. دونك قلنا كل انتربريز سورتو لي انتربريز اندستريال عندهم ان سيكل دو برودكسيون. هاد لو سيكل دو برودكسيون فيه بزاف ديال لي زيتاب كل ايطاب كنديروا فيها واحد الحاجه. دونك هاد لو سيكل دو برودكسيون ديال هاد لي انتربريز كتكون فيه اون activité principale اللي قلنا في لا بارتي ديال فاش هضرنا على ليكسترناليزاسيون قلنا كان سميناها لو كور دو ميتي. دونك كاينه اكتيفيتي برينسيبال وكاينين دوطروز اكتيفيتي انكس ولا اكتيفيتي سكوندير ولا اكتيفيتي اوكسيليير ولا لي بغيتو. دونك شنو الفرق بيناتهم؟ ان لاكتيفيتي برينسيبال ما نقدروش نستغناو عليها. الشركه اللي كنهضروا عليها دابا ما تقدرش تستغنى على لاكتيفيتي برينسيبال ديالها. دونك هي علاش حلات النهار الاول ولا هي لاكتيفيتي ولا النشاط اللي كيميزها على الاخرين. دونك عاد كاينين دي زاكتيفيتي انكس. هاد دي زاكتيفيتي انكس اشنو هما؟ هاد لي زاكتيفيتي انكس هما مجموعه من ديال لي دومين ولا مجموعه ديال لي زاكتيفيتي اللي كيصاوبوا لينا دي كومبوزونت اللي حنا محتاجينهم باش نصاوبوا لو برودوي ديالنا. عطينا ان اكزومبل في لو سيكتور اوتوموبيل قلنا بور كونستروير اون فواتور خاصنا بزاف ديال لي كومبوزونت. هاد بزاف ديال لي كومبوزونت هما هاد لي زاكتيفيتي انكس. كاينه لا كومبوزونت برينسيبال هو لو سيستيم ميكانيك اللي هو لاكتيفيتي برينسيبال ديال كاع لي مارك دو فواتور بحال مثلا مرسيدس بي ام اللي بغيتو كاع لي مارك اللي كيميزهم هي لا ميكانيك ديالهم معروفين بلا ميكانيك ديالهم. دونك ولكن لا فواتور ما فيهاش غير سيستيم ميكانيك فيها بزاف ديال لي سيستيم اخرين باش انهم يعطيونا كنجمعوا هاد لي سيستيم كاملين كيعطيونا اون فواتور. دونك خصنا نجمعوا بزاف ديال لي كومبوزونت باش يعطيونا هاد ان سول برودوي. دونك قلنا لاكتيفيتي برينسيبال هي لا ميكانيك دونك هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالنا ما غنتوشيوهاش. لي زوتر اكتيفيتي ولا لي زوتر كومبوزونت خاص باش نصاوبوا كل كومبوزونت خاصنا اكتيفيتي كنسميوها اكتيفيتي انكس يعني ماشي ضروري اننا نغياليزيو هاد لاكتيفيتي اون انترن. دونك اش كنديروا لهاد ليزاكتيفيتي انيكس باش انهم ما ياخذوش لينا الوقت والجهد ولا كونسونطراسيون ديالنا ونخسروا فيها الفلوس وبزاف ديال الصداع والمشاكل بوغ ايفيتي هادشي كامل. اش كنديروا؟ كنجيبوا لا كومبوزونت موجوده ما كنصاوبوهاش اون انترن ما كنصاوبوهاش في وسط الشركات ديالنا. دونك حنا ماشي حنا اللي كنصاوبوها كنجيبوها واجده موجوده وغير كنانستالي غير كنركبوها كنديروا لها غير المونتاج. باغ كونطخ لا كومبوزونت اللي غنصاوبوها ابارتير من لاكتيفيتي برينسيبال ديالنا دونك حنا كنصاوبوا حنا لا كومبوزونت بيدينا ماشي كنشريوها موجوده. ماشي كنشريو مثلا الموتور ديال الطوموبيل كنشريوه من عند شركه اخرى وكنجيو كنركبوه لا كنصاوبوه لراسنا حيت هي لا سبيسياليتي ديالنا هي لا توش اللي كتميزنا على لي كونكورون ديالنا. باغ كونطخ لي كومبوزونط الآخرين بحال مثلًا في لا فواتور مثلًا الروايد ماشي ضروري أننا نصاوبوهم حنايا. دونك كنجيبوهم من بلايص أخرين كنشريو الرويضة موجودة وكنركبوها في الطوموبيل. مثلًا لو سيستيم مثلًا دو سونوريزاسيون ديال الموسيقى وداك الشيء ماشي كنصاوبو حنا لراسنا كنشريو لو سيستيم كنشريو ان جروب دو سونوريزاسيون كنانستاليوه كنديرو ليه غير المونتاج غير كنركبوه. هادو هما لي زاكتيفيتي انيكس. دونك
حنايا اش كنديرو في ليكسترناليزاسيون اوبارافون ديجا في الاول كنا كنصاوبو كاع كلشي كانوا كيتصاوب الشركه كتصاوب هاد لي كومبوزونت كاملين من بعد ولات كدير ليكسترناليزاسيون اشنا هي ليكسترناليزاسيون كتشد هادوك لي زاكتيفيتي انيكس كتستغنى عليهم ماشي كتستغنى على الكومبوزونت لا كتستغنى على الصناعه ديال هذيك لا كومبوزونت دونك لا كومبوزونت قلنا راه ضروريه ما يمكنش نلقاو طوموبيل بلا رويض دونك الرويض ضروريين اللي ماشي ضروري هو اننا الرويضه نصاوبوها عندنا وسط الشركه ديالنا نصاوبوها بيدينا هذا هو اللي ماشي ضروري نشريوها مصاوبه دونك هادشي اللي كنديروا ليكسترناليزاسيون كنسنيو دي كونطرا ديكسترناليزاسيون مع دي بريستاتير دو سيرفيس ان بريستاتير دو سيرفيس كنرمزنا ليه هنايا بي اس دونك كل بريستاتير دو سيرفيس كيصاوب كنكلفوه باش يصاوب لنا لا كومبوزون اون كومبوزونت دونك وماشي ديجا كنجيبو اي واحد وكنقول لي صاوب لنا لا كومبوزونت الفلانيه لا كنمشيو عند شركه ودونك ديجا هاد ان بريستاتير هاد لو بريستاتير دو سيرفيس هو شركه مختصه في واحد لا كومبوزونت مثلا البريستاتير دو سيرفيس الاول مختص انه يصاوب غير الرويد دونك هذاك هو لو كور دو ميتي ديالو هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالو اش كنديرو كنسنيو معاه كونطرا ديكسترناليزاسيون باش انه يبدا كيليفري لينا دي كونتيتي ديال الرويد افيك اون كاليتي حنا اللي كنفرضوها عليه في لو كونطرا ديالنا دونك في دي دات بيان بريسيز كل شهر شحال يليفري لينا ولا كل 15 يوم شحال يليفري لينا دونك كنسنيو معاه دي كونطرا ديكسترناليزاسيون بدي كلوز بيان سور كنتفقوا عليه دونك هذاك كنخليوه يتقاتل منه لهذاك لو ميتي دونك شغلو هذاك حنا ما نعرفو غير في ديك لا دات اللي اتفقنا عليها توصلنا لا كوموند ديالنا في كل دات مثلا في كل 15 كل 15 من دو موا يليفري لينا واحد لا كونتيتي اكس حنا ما نعرف ما سوقنا حتى شي حاجه كل نهار يوصل 15 خص لا كوموند ديالنا توصل لو بريستاتير دو سيرفيس نيميرو 2 كنكلفوه بأون اوتر كومبوزونت هو كيصاوبها منو ليها كيجيبها لنا موجوده حنا كنشدوها كنديرو لها غير المونتاج دونك هذه هي ليكسترناليزاسيون كنتخلاو على لا رياليزاسيون ديال لي زاكتيفيتي انيكس اون انترن وكنرياليزيوهم اون اكسترن فيا دي بريستاتير دو سيرفيس عقلوا مزيان على هذا لو شيما هذا باقي غنرجعوا ليه في هذا الشرح هذا وفي هذا ليبيزود هذه باش نفهموا الفرق ما بين ليكسترناليزاسيون والانتيغراسيون فيرتيكال نبداو دابا في لو كور ديالنا En revanche, certaines entreprises préfèrent intégrer des activités qui se trouvent en amont ou en aval de leurs activités principales, plutôt de leur activité principale, alors que des fournisseurs ou des distributeurs extérieurs sont pourtant disponibles. Donc, la définition, je te déjà la définition. Donc, alors que des fournisseurs ou des distributeurs extérieurs sont pourtant disponibles. Je connais moi les fournisseurs ou les distributeurs. Donc, l'externalisation, les prestataires de services. Les prestataires de services sont des fournisseurs ou des distributeurs. حنا غنشوفوا امتى كنقولوا امتى كيكون فورنيسور امتى كيخدم معنا الديستريبيوتور في كل واحد كيخدم معنا في ايطاب دونك قال لنا ميم سي كاينين دي بريستاتير دو سيرفيس سور لو مارشي كاينين موجودين وبلا قياس دونك كاينين بزاف ديال لي زونتربريز بريفير انتيغري هاد لي زاكتيفيتي هادو intégrer verticalement هاد les activités donc au lieu باش يديروا l'externalisation حنا قلنا في لا بارتي ديال l'externalisation les entreprises préfèrent كيمشيو انهم كيقلبوا على les prestataires de services باش يديروا l'externalisation alors que كاينين des entreprises qui préfèrent انهم يديروا l'intégration verticale وما يديروش l'externalisation donc دوزو نشوفوا اشنو اخر donc les formes ديال l'intégration verticale كاينين plusieurs formes كاينه intégration verticale amont et aval, il y a la définition, qui est une intégration verticale complète, intégration verticale partielle, ou qui est une intégration verticale profilée. Les trois dernières, maintenant, le cours de l'intégration verticale en amont et en aval. Donc, on a fait en amont, on a fait en aval. L'intégration verticale en amont conduit l'entreprise à entrer dans une activité qui produit des composantes de la technologie ou des matières premières qui sont suite incorporées dans son activité d'origine. Donc, il y a le schéma, le rappel, pour construire la voiture, il y a des composantes. Donc, quand on a une activité principale, قبل منها كيكونوا دي زاكتيفيتي انكس ومن بعد منها كيكونوا دي زاكتيفيتي انكس دونك كنا مثلا باش نصاوبوا الطوموبيل خاصنا بزاف ديال لي كومبوزونت هادوك لي كومبوزونت ولا هادوك لي زاكتيفيتي اللي كنديروهم قبل لاكتيفيتي برينسيبال ودرنا لهم لانتيغراسيون فيرتيكال كنسميوها انتيغراسيون فيرتيكال
en amont. En amont, يعني قبل من l'activité principale, يعني في le départ ولا في le début ديال le cycle de production. بحال قلنا الرويض مثلا. L'exemple ديال الرويض في le secteur automobile. كاينه l'intégration verticale en aval amène l'entreprise à couvrir une activité ou une industrie qui, jusqu'à présent, utilisait, distribuait ou vendait ses produits ou services. Donc, en aval, l'intégration verticale en aval, هما l'ensemble des activités intégrées وكيجيو من بعد et qui se trouvent après l'activité principale. هما les activités annexes اللي كيجيو من بعد من l'activité principale. Donc نرجعوا la définition شنو شفنا فيها قلنا des fournisseurs ولا des distributeurs qui sont disponibles sur le marché. Donc كنا امتى كنقولوا fournisseur وامتى كنقولوا امتى كنتعاملوا مع الفورنيسور وامتى كنتعاملوا مع distributeur. fournisseur à chaque fois كنتعاملوا مع fournisseur كتسمى fournisseur plutôt كنسميوها intégration verticale en amont. ملي كنهضروا على distributeur intégration verticale en aval. علاش en aval حيت جات après l'intégration après l'activité principale ou la fin ديال le cycle de production ديالنا. Donc ملي كنهضروا على le début de cycle de production كنقولوا intégration verticale en amont. L'activité ملي كتكون في les étapes الاخرانيين من le cycle de production كنسميوها intégration verticale en aval. دونك غنشوفوا مزيان دابا شنو هي. دونك جوسكا مانون مازال ما عرفناش شنو هي الانتيغراسيون فيرتيكال اون رياليتي وشنو الفرق بينها وما بين ليكسترناليزاسيون. غنرجعوا دابا للشيما اللي شفنا في الاول اللي هو هذا سا ريبريزونت ليكسترناليزاسيون. دونك باش نفهموا l'intégration verticale il suffit de remplacer غير لا ميثودولوجي ولا كيفاش تعاملنا مع هذوك لي زاكتيفيتي انكس. قلنا في الانتيغراسيون فيرتيكال في ليكسترناليزاسيون اننا هذوك لي كومبوزونت كنشريوهم موجودين من عند لي بريستاتير دو سيرفيس alors que l'intégration verticale ça reste la même chose. كنبقاو كنتعاملوا مع les mêmes prestataires de service ولكن ماشي بنفس الميثودولوجي. دونك كان دوك لي كومبوزونت عندنا une activité principale وعندنا دي زاكتيفيتي انكس. لاكتيفيتي برينسيبال ما كنتوشيوهاش ديما ما كتبدلش كتبقى ديما كونستونت ما كتبدلش. حنا خدامين غير في لاكتيفيتي برينسيبال ديالنا. لي كومبوزونت الاخرين اش كنديروا او ليو باش اننا نسنيو كونطرا مع ان بريستاتير دو سيرفيس اللي هو اونتر بارونتيز اللي هي واحد الشركه وحده اخرى وهي كتعتبرنا حنا او طونك كليون. دونك او ليو باش اننا نتعاملوا مع شركه ولا فورنيسور ولا ديستريبيوتور ونبداو نخلصوا ليه الفلوس باش يعطينا هذيك لا كومبوزونت اشنو كنديروا كنشريو هذيك لاكتيفيتي ديالو كنشريو هذيك الشركه. دونك ماشي اوطون كو بيرسون فيزيك اوطون كو بيرسون مورال. الشركه ديالنا لا مارك ديالنا مثلا في لو سيكتور اوتوموبيل كيف ديما مثلا ناخذوا لا مارك مرسيدس حنا اون ريبريزونت لا مارك مرسيدس لاكتيفيتي برينسيبال ديالها هي لا ميكانيك. دونك لا مرسيدس كتشري لو فورنيسور نيميرو 1 كتشري لاكتيفيتي ديالو كامله كتشري الشركه ديالو. دونك اشنو كيولي هنايا دونك كنخليو ليه نفس السميه كنخليو ليه لاكتيفيتي ديالو كنخليو ليه كلشي ديالو كاع ديك لي بروبريتي ديالو كيبقاو عنده كتبقى عنده نفس المصنع كيبقاو نفس لي ماشين كيبقى نفس البيرسونيل ولكن غير لا بيرسون لو بروبريتير ديال هذيك الشركه اللي هي بي اس 1 مثلا بريستاتير دو سيرفيس 1 كتولي هي لا مارك مرسيدس. مارك مرسيدس لا مرسيدس هي اللي كتولي كتمتلك هذيك الشركه. Donc, هذا هو الفرق ما بين l'intégration verticale ou l'externalisation. L'intégration verticale, on réalise, plutôt l'externalisation, on réalise les composantes ou là, les activités annexes en dehors, على برا, en externe de l'entreprise via des prestataires de services. Alors que l'intégration verticale, شنو كنديروا la même chose. اننا كنرياليزيو هذوك لي كومبوزونت كنصاوبوهم عند لي بريستاتير دو سيرفيس سوف كو هذاك لو بريستاتير دو سيرفيس ولا محسوب علينا بحال الا دايرين مثلا اون فيليال بعيده علينا جيوغرافيكمون. حنا مثلا في لا زون لا مارك مرسيدس كاينه لوزين ولا المصنع ديال مرسيدس كاين في لا مارك كاين في لا زون 1 و لو بريستاتير دو سيرفيس كاين في لا زون 2. دونك حنايا ولا زون 1 ما بين زون 1 و زون 2 كاينه واحد لا ديستانس كاين بعاد بزاف. دونك في الانتيغراسيون فيرتيكال راه بحال شنو درنا بحال لا مرسيدس صاوبات ديك لا كومبوزونت صاوباتها لراسها غير في بلاصه اخرى غير في اون فيليال ولا مصنع ولا وزين اخر ديالها كاين في لا زون 2. دونك هادشي اللي كاين في الانتيغراسيون فيرتيكال كتولي هذيك الشركه ولا هذاك لو بريستاتير دو سيرفيس كيولي تابع لينا. دونك علاش ما كنبدلوش ليه السميه. دونك لا كيستيون كي سو بوز علاش ما كنبدلوش ليه السميه. ديجا هذاك لو بريستاتير دو سيرفيس عنده بزاف ديال الكليان
ما كانش كيتعامل غير معنا حنايا، كان كيتعامل مع بزاف ديال لي كليون ديالو هو، اسافوار لي مارك الاخرين اللي يقدروا يكونوا دي كونكورون ديالنا، كيصاوب ليهم حتى هما نفس، كيصاوب ليهم لي كومبوزونط اللي بغاو. اش نوليو كنوليو كنديروا؟ دونك كنشريو لاكتيفيتي ديالو، كيولي عندنا هذاك بحال انفستيسمون، بحال ان دومين d'activité stratégique، دونك ان نوفو داس. دونك ان انفستيسمون، كنشريو هذاك لاكتيفيتي، كتبقى خدامه، كيبقى حال نفس الفرع، بنفس لا مارك، بنفس السميه، بنفس لي كريتير، بنفس ما كنبدلو فيه والو، كيتبدل غير او ليو باش ان لاسوسيي القديم ولا لو بروبريتير القديم هو اللي كيستافد من الارباح، كتولي لا مارك مرسيدس هي اللي كتستافد من الارباح. دونك كيخلي نفس الكليان ديالو كلشي كيبقى كيتعامل معاهم. دونك هي في لا رياليتي ديك لا مارك ديال لو بريستاتير دو سيرفيس كتعامل مع الكليان، ولكن هذا في لا براتيك، ولكن اون رياليتي راه سي لا مارك مرسيدس اللي كتعامل مع دوك لي كليون وكتليفري ليهم هذوك لي كومبوزونط دون مانيير انديريكت، بحال مثلا هذاك لو بريستاتير دو سيرفيس ولا غير انترميديي. دونك هذيك السميه ديالو كتولي غير واجهه. دونك حنايا اون رياليتي حنا اللي كنبيعوا لهم. دونك الا عرف ما كنبدلوش السميه. علاش ما كنبدلوش عاوتاني السميه؟ حيت الا ردينا سميتو مرسيدس، لي كونكورون ديريكت ديالنا ما باقيش غياخذوا من عندنا هذوك لي كومبوزونط، غيقلبوا على دي فورنيسور اخرين. دونك حنا ما استفدناش، غنوليو كنصاوبوا غير لراسنا. دونك هذا ماشي مشكل، رابحين، ولكن بوركوا با اننا ما نديجاجيوش ان اوتر بينيفيس. عاد حاجه اخرى عاوتاني كان خصنا نستافدوا منها، اون كا الا وقعت روبتور ديال دو ستوك مثلا، ولا واحد وقع مشكل في لا ماتيير بروميير باش اللي كنصاوبوا بهذيك لا كومبوزونط، كنوليو داك الستوك اللي عند هذاك داك لو بريستاتير دو سيرفيس كتولي كتستافد منه غير المرسيدس. علاش؟ حيت حنا لي بروبريتير، حنا اولى. دونك هذا هو الفرق ما بين l'intégration verticale و l'externalisation. L'externalisation كيكون تعامل entre deux entreprises différentes اللي هي l'entreprise مثلا في l'exemple ديالنا مرسيدس et l'entreprise numéro 2 اللي هو داك le prestataire de service. alors que في l'intégration verticale كيولي تعامل غير بيننا مع راسنا، غير هو كتبقى سميه ديال كيبقى الاسم ديال الشركه ديال داك البريستاتير دو سيرفيس sur la en réalité ولكن sur le marché، ولكن en réalité راه كنتعاملوا غير مع راسنا. دونك علاش كنختاروا هذه القضيه هذه؟ حيت لو بريستاتير دو سيرفيس الا بغى يليفري لنا هذوك لي كومبوزونط، غي يشوف داك ديك لا كومبوزونط بشحال تقامت عليه، يعني غيحسب لو بري لو كود روفيان ديالها، غيزيد عليه واحد لا مارج اللي غيربح معانا هو فيها. دونك او ليو تصاوبات مثلا باغ اكزومبل هذيك لا كومبوزونط تقامت عليه لو كود روفيان ديالها ب 100 درهم، يعني تقامت عليه هو لو كو ديالها لونسومبل لي كو 100 درهم، ما غيبيعهاش لنا ب 100 درهم، نو غيزيد واحد لو سور بلوس ولا واحد لا مارج بينيفيسير، غيزيد واحد ب 50 درهم، غيبيع لنا ب 150 درهم، الوغ كو هي كطلع غير ب 100 درهم. دونك هذا في لو كا ديال الاكسترناليزاسيون، غيبيع لنا لا كومبوزونط حنا بتقام عندنا ب150 درهم، الوغ كو منين درنا لانتيغراسيون فيرتيكال غتولي تقام عندنا غير ب100 درهم. علاش؟ حيت حنا صاوبناها بيدينا، بلوتو ماشي بيدينا، لو المهم البيرسونيل اللي كاين في هذيك الشركه هو اللي صاوبها، ولكن هذاك البيرسونيل ولا محسوب علينا، دونك كنتسماو اننا صاوبناها بيدينا. وبشحال تتصاوب ب 100 درهم، دونك تقامت عندنا ب 100 درهم، ما يمكنش نبيعها لراسي 150 درهم، غنبيعها لراسي غير ب 100 درهم، ما غنزيدش عليا. الوغ كو لي كليون اللي ياخذوا هذيك لا كومبوزونط غنزيد عليهم الثمن. دونك هذا هو الفرق ما بين l'intégration verticale وما بين l'externalisation. وقبل ما نساليو هاد لا فيديو هادي، on peut construire واحد notre propre définition ديال l'intégration verticale. هادي غتبقى غير بيناتنا، ما تمشيوش تحطوها في الامتحان، غير باش نفهموا مزيان شنو هي l'intégration verticale. دونك هاد لا définition هادي غير ديالنا حنايا، صاوبناها غير راسنا. دونك l'intégration verticale, on peut définir l'intégration verticale comme étant une stratégie qui permet à l'entreprise de construire مثلا ou là de réaliser plutôt les activités annexes via les prestataires de services, mais en interne de l'entreprise. عقلوا مزيان على en interne. علاش؟ حيت في l'externalisation كنديروها en externe de l'entreprise ou l'intégration verticale en interne de l'entreprise. دونك interne externe ما كيعنيش انه غير في وسط المصنع ديالنا، دونك على برات المصنع ولا وسط المصنع، نو، غير على اون اكسترن. بيان سور كنمشيو عند شركه واحده اخرى،
اي اون انترن يعني ديك لاكتيفيتي اللي كنخدمو راه داخله في لاكتيفيتي ديالنا حنايا، دونك كنصاوبوها بيدينا. يعني هذاك الشركه واخا المصنع ماشي ما كاينش في نفس لا زون، ولكن داك المصنع راه ديالنا، دونك كنعتبروه اون انترن. غنحبسوا لا فيديو هنايا. دونك كانت هذه هي لا ديفينيسيون ديال الانتيغراسيون فيرتيكال. جيسبر بيان تكونوا فهمتوا شنو هي الانتيغراسيون فيرتيكال وعرفتوا شنو هو الفرق ما بينها وما بين l'externalisation. ونتلاقاو في لا فيديو بروشين اللي غتكون فيها لا دوزيام بارتي ديال الانتيغراسيون فيرتيكال.